اهلا وسهلا، اهلا وسهلا متتبعاتي الغاليات، متتبعاتي الكريمات. نتمنى يلقاكم la vidéo نتوما في احسن الاحوال يا ربي. عواشركم مبروكه، الله يدخل عليكم هاد الايام بالصحيحه والسلامة وكل ما كتمناو. كما شفتوا اختكم ما زالت مستمرة مع التنظيفات اختي ومع الصيام ان شاء الله. هذا شهر شعبان، شهر الصيام، تعرض فيه الاعمال الى الله سبحانه وتعالى. شدوا الهمه البنات، شدوا الهمه. وعاد تابعنا ان شاء الله شهر رمضان اللي كله عبادات وكله خير وبركة. كما شفتوا هنا يا حبيبات ديالي، فيما كنلقى شي وقيت اختي كنقص عليا الشغل. اكيد هاد الطريقة احسن ما يكون، تبداي بكري على تساع هكذا. حسيت براسي مرتاحة الحمد لله. واخا كتعبي شوية ولكن اختي كتنقصي عليك الشغل. الحمد لله كنفرح بالتعاليق ديالكم. شكرا لكم بعدا من هنا، الله يجعلها في ميزان حسناتكم. اي وحده شجعتني، كتبت لي like، دعمتني، كنقول لك شكرا، شكرا على الدعم ديالك باش مستمرة. واخا كنغبر عليكم شوية غير المهم كنعجز نصور. شكرا لكم بزاف وسمحوا لي بزاف الا كنت مقصرة معكم. كتستاهلوا كل خير حبيبات ديالي. ايوا صافي، هنا كما شفتوا اختي كان اليوم عندي programme اختي باش نحيد عليا هاد وراء ديال meuble TV وهاد الحيط هذا. البنات ما كنعرفش نخدم بلا ما ندير اجوندا. انا دايرة اجوندا ودايره كل حاجة اللي خاصها تصايب خاصني نحيدها. الا ما حيدتهاش ممكن يجي شي ظروف اكيد ما كنحيدهاش، ولكن عارفه ديك البلاصة خاصها تصايب وما خصهاش نفوت واحد الوقت اولا هاد الاسبوع شنو خاصو يتصايب. فهمتوا حبيبات ديالي؟ حيت ملي كتبقاي تعطي الراس ديالك بزاف الاوامر ما كيعرف ما يدير. اذا غادي تكتبي داكشي على ورقة، عندي الثلاجة، عندي هادي، عندي هادي، باش تعرفي تمشي مزيان مع هادشي ديالك. وراه الوقت كتجري البنات، راه ما بقاش. ولا كنتي اختي باقا ما درتي والو، نوضي وديري غير programme، ان شاء الله غادي توصلي. راه باقي تقدري ديري شحال من حاجة، تقدري تستغلي الليل، تقدري تكوني ترتاحيتي بحال دابا ساليتي شغالك، نوضي ديري شي حويجه هكذا. الصباح عاوتاني غير تردي ديك الطويجين ديالك، تنوضي تحيدي شي حويجه ان شاء الله. ما تخافيش ان شاء الله غادي تلحقي الوقت باذن الله. اللي سولتني على الصباغه، انا حبيبه ديالي كنت كنتسنى غير هذا الفيديو باش نهضر لك على الصباغه. ها هي حبيبه ديالي، هي هذه الصباغه. هذه راه ثاني مرة باش صبغت. كانت عندي الاولى دوزت ليا تقريبا من 2015، دابا عامين، حيديها من 25 23 شي 8 سنين كنظن. هي ديك شي 8 سنين كانت عندي، وعاودت هذه الثانية. هي ممتازة وزوينه، وكنمسحها اختي انا كنمسحها بجافيل، وما نكذبش عليك كندير بعض المرات كنت كندير شحال حتى الحلفه. دابا راه وليت كنكتفي غير بزويف لان ما فيها والو. والبلاصه اللي كتبان دايرة البيضة، البلاصة اللي كتبان ليا فيها بلاصة اليدي شوية كتكرفس، كتكون هكذا جهة هذوك ديال الضو. راه كندير جافيل الصك وكنمسحها، ما كتوقع لها حتى شي حاجة. ولكن هي فاش هي زعما اللي عصباتني فيه هي البنات البلاصة اللي كيكون فيها الغمال. فهمتوا، كتمسح ليك المرة الاولى، المرة الثانية، المرة الثالثة، ودابا الغمال ولينا كنرشوه غير بجافيل الصيك. فهمتوا البنات، كترشوه بجافيل الصيك. ولكن مع الوقت في بيت النعاس كاين البلاصة اللي تقشرات ليا، وكاين البلاصة اللي مع المسيح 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 صافي كاين البلاصة داك الغمال ما بغاش يحيد. فهمتوني؟ يعني الا كانت عندك الدار زوينة ما فيهاش الغمال ديريها وتوكلي على الله، زوينة كتعطي منظر زوين وكل شيء. ولكن الا كان عندك الغمال ما ننصحكش بها. بحال دابا البلايص اللي فيهم الغمال انا نفضل laqué، كنت كنمسحها كترجع كتشعل. بحال دابا هاد البلايص عندي زوينين ما فيهم لا برودة لا والو، راه صافي هي الصبغه كيما كديرها كتبقى. نتمنى تكوني استفدتي اختي. المهم هذا هو رايي في هاد الصباغه. هذه سميتها الخيال جوهره، راه هي بحال كيتبدلوا غير السميات. ايوا اختي اليوم نط لهاد ال meuble TV، وراه meuble TV والحيط حيدت عليا كما شفتوا كاع المعينات اللي كانوا هنا وكانوا في دوك les niches حتى هما حيدتهم، ديتهم اختي يتغسلوا. ايوا اختكم ما نعاودش لكم. سبحان الله العظيم، بعد ما كتقولي غنديري هادي تتولي ديري حاجة اخرى. ايوا صافي ملي مسحتها قلت حتى غادي نحيد كلشي، حتى دوك عندي المجوره كما غتشوفوا معايا دايرة فيهم شميعات، سريبتات. ايوا حتى هما بانوا لي مرونين، حتى هما جبدتهم، حيدت كلشي البنات، ارتاحيت. عرفتوا سبحان الله العظيم كتحيدوا شي بلاصة كتحسوا بواحد الراحة، والنظام كيساعدك حتى ملي كتبغي تطوي شي حاجة ولا كتبغي تخبي شي حاجة، ديك البليصه كتكون مقاده مرتبه، دغيا كتقاد تحطي تستفي ديك الحويجات ديالك. ملي كتكون مرونة وكتعرفي فين تحطي. ايوا كما شفتوا جبدت كلشي من هاد المجور هادو، اي حاجة كلشي جبدتو، اللي تغسل تغسل واللي غيتمسح غيتمسح. ونتمنى اختي نكون تنشجعك بهاد الفيديوهات هادو، كتحمسي معايا اختي. ولكن كنتسنى التعليق ديالكم، ما تبخلوش عليا بالتعليق ديالكم، وليتو كتبخلوا ب like وبالتعليق وب partage. الا طلبتكم في هذا الفيديو نتمنى نشوف التعليق ديالكم ونشوف الحب ديالكم للقناة. نبغيكم اختي تشجعوني، الله يجازيكم بخير. عرفتوا البنات هنايا راه جاني البرد وانا نلبس ال peignoir ديالي، صافي عرفتوا كي دايرين بعدا مع هاد البرودات وهاد الثلج اللي طاح. الحمد لله حنا مدينتنا ما فيهاش الثلج، واللي عايشه في شي مدينة فيها الثلج تكتب لينا اختي في التعليق كيفاش كديروا مع هاد الموجه ديال البرد. حنا الحمد لله ملي شفنا هادشي اللي جا للولايات المتحدة، هادشي تيخلع اللي جا لروسيا، الله يحفظو صافي. والله ما كنبغيش ندخل راسي في هادشي هذا، كيدير اكتئاب وكيزرع فيك الخوف. صافي نعيشوا النهار بنهارو البنات، نعيشوا النهار بنهارو، وان شاء الله ندخلوا على راسنا الفرحة. اللهم بلغنا رمضان ونحن في احسن حال. صافي عرفتي قلت والو، ما نبقاش نعمر راسي بهادشي، واللي دارها الله هي اللي غتكون. نعيشوا يا ربي تبلغنا رمضان ونقيموه على الوجه الذي يرضي الله سبحانه وتعالى، هذا هو المهم. كما شفتوا هنا درت واحد الشبيكه، صافي استفدت هنايا هاد الشبيكه درت فيها كاع دوك الشميعات اللي عندي، دوك ديال السريبتات، حيدتهم. هاد الطبيصلات هادو ديرهم هنايا، حتى هما ديرهم هنا. المهم اي حاجة هكذا كنبغيها في ال doré دايرة هنا، اللي عندي في ال blanc doré واخده طبيصلات في ال doré، هادو حتى هما في ال blanc doré. كان عندي واحد ال service بحال هكا كملتو، عندي كامل بحال هكذا. هادو كنت خديت هاد الموس وهادو المعلقات كلهم حتى هما في البيض وال doré. هادو كنحتاجهم ملي كنبغي نحط شي طويبله تكون نيت زوينة هكا كما كتشوفوا معايا. شاركت معكم في الاول رمضان العام اللي فات، كتجي هماويه وكتجي غزاله وكتجي راقية الطبلة. باقا باغا نخرج نمشي عند داك الولد اللي كنمشي عنده تيبيع ديك الاواني التركية، قولوا لي من هنا بغيتوني نصور لكم عنده باش لا عجبتني شي حاجة هكذا غنشريها ان شاء الله. وهذا المجر الاخر كما شفتوا كاع السريبتات درتهم هنايا ديال الورقية وهذه ديال هادو كما شفتوا السريبتات. صافي هنا دوك les sets de table كلهم جمعتهم هنايا. هذا داك واحد المشمع شحال وانا شاريه كنقول غادي نديرو في الطبلة، باقي ما كتبش. وصافي المهم قديت كلشي الحمد لله، عجبوني المجوره كتستفو. صافي شحال وانا كنقول غادي نقادهم غادي نستفو. ايوا انا بعدا صافي غادي نمشي نيشان للسريبتات les sets de table كلشي بعدا منين نبغي غادي نلقاه. ايوا هادو البنات كنت شريتهم عند اواني شعيب، زوينين ديال رمضان كنخبيهم غير لرمضان صافي عاد كنجبدهم. ايوا ان شاء الله يقرب رمضان عاد كنحطهم هكذا décoratif فوق شي بلاطو ولا شي حاجة باش نديرو دوك الاجواء ان شاء الله. راه البنات اللي متبعيني عارفيني من سنوات. المهم اختكم الله يجيب الصحة والسلامة وطول العمر يا ربي. كنقول لكم واخا نشرف غادي ندير هاد الاجواء هادي انا اي حاجة كتزرع فيا الفرحة والسعادة خصني نديرها. صافي كما شفتوا دوك المعينات كاملين، دوك اللي كانوا في les niches واللي كانوا في meuble TV كلشي غسلته خليته يتسقطر وصافي غنمسحهم نردهم بليصتهم. وغنشارك معكم ان شاء الله الفطور ديال شعبان اختي. اللي كانت المتتبعه نتمنى تكوني كتشوفي الفيديو. من هنا نعرفكم واش كتشوفوا الفيديوهات ولا لا. كانت طلبتني على الشوفان، انا غنشاركو معك اختي ان شاء الله، نشارك معك فطوري، نشارك معك المملحه اللي درت بالعجين المورق. غنشارك معكم نهاري كيفاش دوزتو. هنايا حبيبات ديالي رديت كل حاجة لبلاصتها. هادو كانوا عندي في Möbel TV، حطيتهم هنا في ال niche وصافي. اختي الا قلنا اختي النقا ضروري، اختي جمعت الدار ضربتها بالجفيفه، ايوا اختي قلت ضروري اختي نبخر نشم ريحه البخور. هنا باش نكون صادقة معكم، ماشي نهار اللي غادي نشارك معاكم الفطور هو الغد ليه، الغد ليه عاد كنت صايمه. هنا يلا كملت هاد التخمة كيبان لكم ساهل، ولكن راه خدا مني نهار والله الا ارتاحيت. وكما شفتوني لبست ال peignoir في العشية جاني البرد، عاد كملت هاد البلاصة ورديت المعينات لبلاصتهم وكملت المجوره. ايوا صافي قلت غادي نكمل لكم هاد الفيديو هذا بالفطور ديالي ان شاء الله. غادي ندخل الكوزينة نوجدو ان شاء الله هذا الفطور ديالنا. ايوا بالنسبة للفطور ان شاء الله البنات غادي ندير واحد الحشوه ساهله ماهله، جيبي غير بصيله ومطيشه اختي واجي. وهذه العجين المورق اللي شاركت معكم هي هذه راه الثالثة راه عاودتها، وقلت باش نفطر بها، لقيتها عندي في الثلاجة وكنت صايمه، وقلت نيت باش نشارك مع البنات شي هكذا شي مملحه بالعجين المورق. كاين حشوات كثار البنات ان شاء الله غادي نشاركهم معكم باذن الله في رمضان. وكاينه صورت لكم عاوتاني شي هادو des saucisses وشنيكات، المهم غنشاركهم معكم ان شاء الله الفيديو الجاي باذن الله. نتمنى تدعموا القناة، والله العظيم البنات اللي تنقول غادي نوقف، وحق الله العظيم ماشي غنوقف، تنقول على الاقل نحط غير مرة في الاسبوع. هنا بالنسبة للمملحه غادي ناخذوا زويته وغناخذوا بصيله، غادي نخليو الزيت تتسخن، عاد غادي نزيدوا البصيله نخليوها تشحر. الملحة الا طلقات الماء ما كتبغيش تحمر لكم بحال هكا، انا ضروري هاد خصها تعسل بحال هكذا تطلق واحد المذاق زوين. غنزيدها شوية عاد نزيد مطيشه صافي. غادي نصايب الشوربة ديال الشوفان، كانت طلباتها ليا واحد المتتبعه، وهي اختي والله الا غير مع الوقت وصافي. سمحوا لي الا كنتعطل عليكم في الطلبات ديالكم. دابا ملي كتب نصايبها راه قلت غنشاركها معكم، نخلي هادشي يتشحر ونرجع معكم. صافي البنات دابا عاد غادي نزيد مطيشه ونزيدو حتى هي ما نزيدش الماء باش ما تطلقش ليا الماء حتى طيب. حتى هادي خاصها شوف البصله كي ولات حتى تولي بحال هكا، هكا ما تحكروهاش، راه واحد البنه كتجي غزاله. هي اللي تشهيت اختي اليوم انا شاركت معكم هاد les recettes اللي غندير ساهلين facile ساهلين مع تماره والشغل والصيام، شي حاجة اختي ساهله وبنينه. المهم اختي نزيد شوية في هذا، زيدوا في البوطه باش مطيشه ما تطلقش لينا الماء، باش حتى هي تجينا بحال مقلية تجي بنينه. صافي اختي تتعلق ونزيدوا ان شاء الله البزار، الملحة والبزار، ولا بغيتو تزيدوا الزعتر زيدوا الزعتر، انا كتعجبني هكا بالبزار والملحه. هادشي اللي كاين دابا ان شاء الله. غادي نصايبوا ان شاء الله الشوفان، نقاد داكشي ديالو ونشاركو معاكم باش ما نطولش عليكم الفيديو. صافي اختي هي شحات البصيله، شوفوا خصها تعلق لكم بحال هكا، ما نعاودش لكم اللذة اللي كتجي. دابا البنات غادي نشارك معكم الشوفان اختي اللي طلبات مني متتبعه، مأكده اتكون جرباتو وعجبها. كتحكوا اختي واحد المطيشه، كتحكوا بصيله، درت واحد جوج معالق كبار عامرين مزيان ديال الكرافس والربيع، شوية ديال السمن، وغادي ندير هاد العطريه، البزار، سكينجبير، الخرقوم. صافي حبيبات ديالي ضروري ديروا الخرقوم اختي واحد المعلقة على حسب الشوفه اللي غديروا، معلقه ديال صغيرة ديال سكينجبير، البزار ما تكثروش راكم عارفين دغيا هادشي كيحرق، والمليحه اختي الزويته ضروري مليحة، ندير الزيت صافي وندير اختي هادشي يتشحر. صافي ها نتوما ندير الزويته شوية صافي بارك غير باش نشحروا هاد البصيله. زيد شوية، صافي بارك شوية. صافي اختي نجيبوها فوق البوطه. بلاتي اختي اجي نجيبوها فوق البوطه. فالبنات هي درتها فوق البوطه، نقص عليها شوية وصافي اختي. غنشحروا هادشي هذا مزيان مزيان، خاصو حتى هو يتعلك لينا اختي باش يجينا المذاق بنين. نجيب باش نحرك. صافي اختي حركوا هادشي هذا، عرفتوا تشموا واحد الرويحه ديال السمن ديال القوال. صافي نخليو هادشي اختي يتعلك حتى نرجعو ان شاء الله. نزيدو عليها شوية لان مشى الحال. الشوفان راه تيطيب، عرفتو كيطيب واحد 10 دقائق يطيب لكم الشوفان. خليوه حتى لاخر لحظة لانه تي راكم عارفين البنات بحال كي ما عرفتش كيفاش نقول لكم، يعني كيشرب. من الاحسن تنخليه حتى الاخر. دابا غنشحر هادشي هذا ونمشي دابا نصايب ان شاء الله دوك la pâte feuilletée باش نعمرو هاد الحشوه هادي وصافي. نطفي عليها ملي يقرب الاذان، تبقى واحد ربع ساعة عاد نطيب الشوفان باش نلقاه هكاك خفيف، ما تنبغيش انا يشرب. دابا نخلي هادشي يتشحر صافي. دابا البنات غادي ناخذ غير وحده من هاد la pâte feuilletée وغادي نطلقها، ونطلق هاد la pâte feuilletée. ناخذ وحيده، نطلق غير وحيده. دابا هادي نص كيلو ديال الطحين اللي درنا كتقسم على جوج، هي هادي. نتقاد هنا ونطلقها معاكم. البنات كنت غندير هاد ال moule ديال الكيش هذا الطويل، غنخدم بهذا. غنطلق العجين وغندير له بحال الكيش. طلقت الورقة وهذه الشوربة باقا كتشحر، ما تزربوش عليها، خليو ديك البصيله. شوف غيبدا يفتح يدهم، بداو كيلصقوا صافي، تحسي بديك البصيله ومطيشه هرات. انا غنطفي عليهم دابا كما قلت لكم، خليتي يقرب الاذان، باقي الحال غنطفي عليها دابا صافي. ملي غنبغي نطيب الشوفان واحد نوجدوه شوية قبل الاذان، غنزيد الماء طايب صافي. انا طفيت عليه دابا، نكملوا بعدا هادو. راه الفران تيسخن، la pâte feuilletée كتبغي الفران سخون، يكون سخون الفران. بغيتوها تجي ناجحة معكم ومنفوخه مزيان. من قبيلة هو الفران تيسخن بحال la pâte، بحال البيتزا اللي شاركت معكم. غادي نقسمها من النص بحال دابا. لقيت شي moule بحال هادي ان شاء الله ناخذو. عرفتوا علاش البنات؟ حتى بغيتو ديروا جوج، تقدروا ديروا وحده حلوة بحال دابا. هادي نديرها حلوة، داكشي اللي غندير، ندير هادي حلوة وهادي مالحة. يلا اختي انا عطيتكم افكار ديال مائدة رمضانيه بسيطة وسهلة، نتوما تشجعوا اختي الفيديوهات حيت خصكم حنان كتعجز. ما يقولك عاوتاني كتشكر، ماشي كنتشكر، كنقول لكم الواقع صافي. اختي ملي كنشوف les vues ما كاينينش راه ما كنشجع صراحة، راه واخا صافي تنقول كنكون مرتاحة بلا تصويره. دابا كون شفتوا الكاميرا هزي من هنا حطي من هنا، راه ماشي ساهل والله. الا كيبان لكم ساهل و facile، لا ما ساهلش حبيبتي. هو المهم نتمنى اختي نلقى منكم تشجيع ان شاء الله. صافي حبيبات ديالي غادي نردها في الثلاجة. شفتوا كنت تمنيت كون كان عندي هذا، بحال هاد ال moule واحد اخر، والله الا غنخرج نقلب عليه، كنت خديته من العكاري. هادو راه صغيورين البنات ماشي كبار. هانتوما ولاتي نوري لكم كي داير، ما عرفتش كيبان لكم شتو، ما عرفتش كيبان لكم عريض غير صغيور. ها هو انا حيت كتكونوا بحال دابا اختي هادي حيت خدمتها غنقول لكم شحال فيه. دابا la pâte feuilletée هادي البنات هكذا كديروا ليها، ماشي كتبقاو ديروا لها ال feuilletage. بغيتي نمسح يدي عمرات من المعلقة، تديروا لها البنات ال feuilletage، فهمتوا؟ بحال هكذا، هي هكا كتجمعوها بحال هكذا، تخليوها هكا وتطلقوها صافي. شوف بحال هكذا عاوتاني هكا كتخدموها هكذا feuilletage، ما عمركم تجمعوها صافي. هذا غنخدمها هكا، ضروري اختي ندير لها فورشيط مزيان. ندير لها فورشيط، هو ضروري نتقبوها اختي بالفورشيط. دابا هادي ديروا بها اختي حتى الحلو كما قلت لكم. تمنيت كون كانت عندي وحده كون دابا عمرتها حتى هي بالحلو وخشيتهم في دقه وحده يطيبوا. هي فكرة عطيتها لكم البنات بحال هكا في رمضان. جبدي اختي la pâte feuilletée راه شاركتها معاكم، صحتكم وراحتكم جربوها صافي. ندخلها اختي دابا هادي غندخلها طيب، وعاد نصايب هادو غنصايبهم. ما عرفتش واش ندير الحلو حيت راجلي مشى يجيب الحلو، مشى يجيب الكاطو، ما عرفتش واش نديرها ولا لا، ما عرفتش. لا بركة بانت ليا هادي قليله، نقدر ندير نكمل des sachets ما عرفتش. المهم اللي درت انا غنشاركها معكم باش تعرفوا راه اختكم ما كتكون دايرة حتى شي programme. يلا دخلوا بعدا هادي الطيب اختي وانتم معايا اللي درتها غنشاركها معكم ان شاء الله. البنات قلت غنخلي الطيب الاخرى غادي نحيدها منها وغندير حتى هادي الطيب باش حيت قليله بانت ليا غتجي قليله صافي. الحلو كاين، المهم فكرة الحلو مرة اخرى ان شاء الله نديروها مع بعضياتنا. شكون كيتفكر النقشبندي؟ والله يا الله الابتهالات اللي كانت في رمضان تعقلوا قبل الفطور، بقات لي اختي راسخة. دابا تنكون صايمه خصني ضروري خصني ندير هاد الاجواء هادي ديال النقشبندي. عرفتوا البنات هادي كتهزني، عرفتوا كتديني للطفوله في دار جدي، رمضان، الاجواء. عرفتي راه دابا كنكون صايمه، راه عرفتي راه عارفيني ولادي كنحماق على النقشبندي، خصوصا هاد الله يا الله كان كيديروها في التلفازه المغربية، وكنت صغيرة كنجري وكنلعب، وكنت ديك الاجواء والحريره، ريحه الحريره كطيب والجيران، ديك الاجواء كلها وداك الحب وداك الزمن الجميل، داك الشيء اللي عشناه مع الجيران، الجوره الزوينة. وحق الله العظيم البنات عرفتوا راه كتهزني كتحطني في داك العالم. وحق الله انتي دابا سمعتها مع شحال هادي ما طلقتها وتفكرت دابا صايمه خصني ندير الاجواء. الله يا الله عرفتوا البنات سبحان الله. يلا البنات اللي عقل عليها كانت كتجي في التلفازه المغربية قبل الفطور، وباقا تنعقل ديك كنت صايمه وصلت 5:30 ونيت كانت كتجي لي في التلفازه المغربية. سخفت تكون عندي ديك الساعة شي 8 سنين وصايمه وصافي وسخفت صافي. 5:30 بغاو يوكلوني كنقول لهم لا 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 وانا سخفت صافي. هما يوكلوني بقى فيا الحال، كانت باقا نص ساعة على المغرب. ايوا كنقل لكم معايا الذكريات اختي ديال الطفولة وديال الثمانينات. يلا حبيبات ديالي نكملوا فطورنا البنات، هو قريب الاذان. المهم دابا تقريبا باقا شي نص ساعة، باقا نص ساعة. دابا غندير اختي الماء يطيب، درت الماء يطيب دابا غنمرق صافي. غير غلا غادي ندير الشوفان، ندير معلقه ديال المطيشه ديال الحك صافي بارك. شفتوا هذا هو الجهد بارك. ها هي شوفوا غلات، غندير مطيشه نحرك اختي، وغنزيد واحد الكاس ديال الشوفان عامر. ها هو درت كاس ديال الشوفان، شوف كاس كبير. ها هو اختي اللي طلباتني على الشوفان. ها هو اختي شوفوا نتوما بغيتو عاقد بغيتو خفيف غير هكذا، ما تنساوش هو راه كيتطفخ. انا دابا غندير عيني ميزاني، واخا درت كاس كنت عارفه نبغي شوربة. مبغيش عاقد بزاف، فهمتوا؟ هو كيعقد كيبان لي انا. هانتوما شوفوا، ديروا هكا وديروا بحساب ان غادي غيتنفخ بارك صافي. ما غنزيدش هذا، بحال تقريبا نقولوا درت نص كاس عامر صافي. هذيك راه كطيب. هنا وجدت اختي السوينيه ديال اتاي. هنايا جبت عرفتو تشهيت هذا، لكن محالش ناخذو، ما عرفت. المهم هذا تشهيتو، هذا ملوي بالزبده ديال الزرع. هذا عند الحاجة اللي في لوسيون عندها، بلاتي نزيدو، سمحوا لي. هذا ديال الزرع واعر البنات، عرفتو سقيتوه بالعسل والزبده ولا زبيده بلديه، يا سلام بوحدو مع بريري التاتاي والله الا يكفي. هانتوما شوفوا الشوفان بصوا عليها اختي. وهذا المقروط اختي ديال المتتبعه ديالنا واختكم حتى نتوما امينه. شنو نقول لكم، راه شاركتو معكم، راه حنا درتو في المجمد، هانتوما فرقتو درتو في المجمد. عرفتوا البنات راه قلت لكم من اروع المقروط اللي غتذوقوا، القرنفل، القرفه، القوام، طيب في الفران. هذا طيب في الفران البنات، هذا طيب في الفران ماشي في الزيت، يعني راه ناقص بزاف، يعني صحي اكيد. سميده التمر من غير بغيتو نتوما دير لكم عسيله حره وتقولوا لها ديري لي الزمزمي، راه غدير لكم الزمزمي وتزيد في الثمن، دايرة ثمن زوين البنات والله الا. المهم راه غنخلي لكم الانستغرام، لو بغيتو تاخذوه دخلوا خذوه، غزال هذا اختي، دوزو به رمضان على حسابي، هماوي غزال غزال. هذه التطويقه مسكينه جات دوقاتني الله يكثر خيرها. وهذه اختي الزوج الكريم جاب لي حليوه باش نفطر، عطوها حتى هي ديال بومالك، حتى هي روعه روعه ساهله، دايرة 18 درهم اختي، 17 دايرة 17 درهم، كانت 16 في الحقيقة، المرة زادت داك الدريهم، تستاهل. راه وحده كاع ما تقدروا تكملوها، وحده راه ياكلوا فيها جوج الناس صافي. هنا جاب لي التميرات اختي ها هما باش نفطر، نسقوهم اختي بالماء الزهر ونحطوهم التميرات اختي ها هما، تيبانوا لكم البنات اختي شي ما شاء الله. ها هما اختي التميرات، ايوا كلشي واجد. دابا نمشي نوجد غير الطبلة. وهذه اختي راه درتها طيب، ها هي تبان لكم، ها هي اختي كطيب. ايوا صافي هادشي اللي كاين، الشوفان ديالنا هو وجد. وهذيك البنات la pâte feuilletée راه غنعمرها بهادي والطون، وندير الفرماج، نحك الفرماج ونديرو فوق منه، عرفتي مشهيه هكذا كتجي لذيذة والله. ايوا اختي نغطيو على هادي، خليو اختي تعلق لينا هاد الشوفان ونمشيو نوجدو الطويبله ديالنا. البنات ها هي اختي هذيك la pâte feuilletée، شفتوها؟ بغيت نوريكم الفرق. ها هي اختي يلاه كنفطر، تعطلات ليا شوية، شدات الوقت في الفران. شوفوا دابا هادي اللي وريتكم في الاول هي هادي هبطات من الجناب. علاش؟ خصكم تدخلوها المجمد، دخلوها شويه. هذه دخلتها المجمد، شفتوها، دخلوها تشد شوية la forme ديالها، عاد دخلوها للثلاجه. صافي. انا درت ديك المطيشه وبصله اللي شحرت، درت الطون، الفرماج الحكوك، وصافي اختي. هذا هو فطورنا. وهادو ها هو الشوفان، ها هما البنات، ها هو الشوفان اختي، راه شفتوه معايا، ها هو الشوفان. انا غنمشي نصلي دابا، راه كليت تميره. شفتوا الشوفان؟ ها هو اختي، خفيف، انا كيعجبني هكا خفيف، باقي سخون بعدا، هادي راه كتحافظ على السخونيه. وصافي، les quiches ديالنا ولا هادو، المهم سميهم كي بغيتو، بيتزا، كيش، المهم ب la pâte feuilletée كيجيو غزال. ها هي la pâte feuilletée البنات، شفتوها كي كتجي مرقه؟ شفتوها؟ ها هي، شفتوا كي كتجي؟ دابا ان شاء الله نشاركها معكم في les sociaux منين نطيبها. وصافي، كانت هذه فطورتي وهذا الفيديو اليوم. اختكم سخفات، يلا الله يفرحكم. يلا دابا فطرت، ندعي معكم، الله يعطيكم ما تمنيتو. اللي كتبت لي شي تعليق، اللي كتبغيني، اللي كدير like، اي وحده فيكم، الله يعطيكم ما تمنيتو ويعطيكم اكثر ما تمنيتو. حبيبات ديالي، والله الا يلا فطرت دعيت معكم، الله يعطيكم ما تمنيتو. يا الله، الله يفرحكم. خليت لكم الراحه، مع السلامه. يا ريما اختي قالت لكم مع السلامه، هادي مع السلامه، كتاكل. bye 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 bye. وباقي اختكم دايرة النقشه بندي. يلا مع السلامه.